بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم اعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في قناه بهاء سالم تقديم بهاء عبد الله. النهارده ان شاء الله سوف اشرح لكم كيفيه انشاء صفحه خاصه بمشروعي او بشركتي او بالمحل بتاعي او باي صناعه من الصناعات، عشان تعرض على المنتجات بتاعتك وتكون وسيله تواصل بينك وبين الاشخاص الاخرى، وبعد كده تقدر تبيع او تسوق المنتجات بتاعتك على بركه الله. قبل ما نبتدي بس اهم حاجه لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، وان شاء الله انا محتاج الكومنتات بتاعتكم ومحتاج اللايكات بتاعتكم، ولو في اي استفسارات او اي حاجه حضرتك ممكن تكتبها لي في الكومنت تحت. نقول بسم الله الرحمن الرحيم على بركه الله نبتدي. طبعا صفحه الفيسبوك الخاصه بينا سواء من على الموبايل او من على الكمبيوتر بتلاقي حاجه اسمها كلمه الصفحات، بندخل فيها. بعد ما بنخش على كلمه الصفحه بنلاقي حاجه اسمها انشاء صفحه جديده، بنضغط عليها. هنا بيقول لي اكتب اسم الصفحه، فليكن مثلا صناعه الاساس المنزلي. الفئه طبعا نجاره وصناعه، تمام، نجاره. هنا بيقول لك توصف الشغل بتاعك، نقول مثلا نحن نقوم بعمل صناعه جميع انواع الاساس المنزلي. بعد كده بيقول لي انشئ الصفحه. طبعا انا عشان كنت عامل صفحه بنفس الاسم صناعه الاساس المنزلي مثلا باتريس كمثال البلد بتاعتي. بعد كده بنضغط كلمه انشاء الصفحه. هو في الاول ما رضاش لان انا كنت عامل صفحه بنفس الاسم، فما ينفعش صفحتين يكونوا على نفس الاسم، فلازم تغير حاجه، تمام كده. هنا بيقول لك لازم تضيف صوره ملف شخصي بنختاره، نضغط هنا هيظهر معانا الايقونه. مثلا لو انت حاطه على سطح المكتب او اي مكان تاني بتختار الصوره وتقول له اوبن. هو خلاص هنا حطها هنا اوتوماتيك. بعد كده بيقول لي صوره للغلاف اللي هو هنا زي ما حضراتكم شايفين، تمام كده. نقول له حفظ. طبعا اهم حاجه في الموضوع ده كله هو بيظهر معاك ده لازم يكون عندك رقم تليفون عليه واتساب، عشان الناس لما تشوف المنتجات بتاعتك تقدر ان هي تتواصل معاك على الواتساب. طبعا انا بقول حاليا دلوقتي مغادره. هنا بعد كده بيطلب مني زي ما حضراتكم شايفين هنا انشاء اسم المستخدم. اسم المستخدم ده اللي هو هيكون مسؤول عن اداره الصفحه، فطبعا احنا هنا لازم نختار اسم يكون مميز او مش مستخدم قبل كده. مثلا نكتب مستر، نعلم في اي حته بره. هنا طبعا بيقول لي لا هو موجود قبل كده، فاحنا ممكن نشيل كلمه الام ار لو حبينا ان احنا مثلا نزود. المهم عندي ان هو لازم يطلب دي، لازم تتنشر. بعد كده نتكل انشاء. بيقول لي هذه الصفحه ليست مؤهله للحصول على اسم مستخدم، تمام. يبقى الاسم محتاج ان هو يتغير خالص، اي اسم مثلا، اي اسم زي ما اتفقنا ان هو اهم حاجه عنده هو مش الكلام ده كله. هو المهم عنده ان هو لازم يكون مش مستخدم عنده قبل كده، تمام. خلاص. في بعض الاوقات يكون في مشكله في المواقع الصفحات، فديت ممكن تسيبها لحد اخر حاجه خالص. يجي على المربع ده باضافه الزر. يعني ايه اضافه الزر؟ يعني مثلا ممكن احط عليه ايقونه الماسنجر، ممكن احط عليه ايقونه الواتساب، ممكن اخليها كلمه متابعه. اي حاجه انت بتحطها حضرتك هنا هي بتظهر هناك عند العميل، اول ما يضغط عليها بيتم التواصل تلقائي. فانا هنا بالنسبه لي انا كصفحه بفضل ان اخليها دايما متابعه زي ما شايفتوا كده لما تضغط الزر لصفحتك. يجي بعد كده بيقول لي كمل الحاجات ديت عشان الصفحه تكون مكتمله تماما. طبعا هو هنا الحاجات اللي احنا اخترناها عاملها مكتمله. بعد كده متبقي 8 خطوات. هنا بيقول لك ضيف موقع ويب. طبعا احنا حضرتك ما عندناش ويب، نقول له حفظ. ساعات العمل مفتوح دايما. رقم التليفون دايما يكون موجود. رقم الواتساب دايما يكون موجود. بعد كده التعرف على الاشخاص. دلوقتي حضرتك تعمل ازاي؟ بتتك هنا الصفحه ديت انا عاملها بس للتجارب، لازم يكون عندك اشخاص. بعد كده تقوم تدعيهم. بعد ما تدعيهم وهم يقبلوا كده اصبحت ان الصفحه بتاعتك موجوده عندهم. اي حاجه بتنزلها سواء صور او فيديوهات في الشغل بتاعك فبيظهر هناك عندهم تلقائي، وبناء عليه هو بيعمل لك لايك او بيعمل لك كومنت، بيعرف انك المنتج ده انت مكانك فين، الكلام ده كله. بعد هنا بيقول لك انشاء منشور ترحيبي. يعني ايه؟ يعني حضرتك بتكتب كده اهلا بيكم، اهلا بعملائنا الكرام، اهلا بحضراتكم، اهلا بيكم عملائنا
الكرام، في صفحة صناعة الأساس المنزلي بأساس إدارة، وتكتب حضرتك إيه اسمك ورقم تليفونك، برضه رقم تليفون، وبعد كده تقول له نشر. نرجع فوق نلاقي طبعا المنشور بتاعنا اللي احنا كتبناه اهوت اسم الصفحة، وبعد كده بصوا لما ضغطت هنا كلمة ترويج ديت احنا هنتكلم فيها بعدين. ادي المنشور اللي احنا كتبناه. طبعا فرضا انا زائر دلوقتي والصفحة دي جت قدامي بالصدفة، اعمل ازاي؟ اخش ده كذا بيصنع هو بيصنع اطفال، بيصنع نيش، بيصنع صالونات وانتريات وركنيات، الكلام ده كله. بعمل لايك وبعد كده بكتب استفسر عن السعر الحاجه اللي موجوده، وبعد كده بيتم التواصل من خلال مسؤول الصفحه. وبكده نكونوا في هنا حاجه تاني اسمها ادوات فيسبوك للاعمال المجانيه، بيع منتجاتك. يعني دلوقتي الفيسبوك بيعمل مبادرات او بيعمل حاجه ديت ان انت تقدر من خلال الفيسبوك ان انت تبيع وتشتري. لو احنا ضغطنا على بيع منتجاتك، هو هنا نظام ايه؟ بيعمل لك ايه؟ متجر الكتروني مجاني مصغر كده، مجاني كده على حسب الشغل بتاعك. تقول له التالي اتمام الشراء من على موقع الويب، اتمام الشراء من خلال المراسلات، طبعا الويب ولا الماسنجر. بيقول لك هنا دخل البريد بتاعك عشان العملاء تقدر تتواصل معك. طيب وبعد كده بنعرض انا ايه؟ بدأ اعداد المتجر، بنحط الصور بتاعت الشغل بتاعي، بحط الفيديوهات لو انا بصور فيديو. بعد كده العميل اول ما بيخش على المتجر ده بيشوف الشغل بتاعي معروض، لا والله الورشه ديت ولا المقطع ده شغال كويس، وبناء عليه هيتم المتابعه ويتم البيع والشراء من خلاله. انا بكده نكون خلصت شرح النهارده، وبتمنى من الله ان الشرح بتاعي يكون عجبكم وشرح مبسط بحيث ان كل الناس تكون فاهماه وبطريقه تلقائيه جدا. كان معكم بهاء عبد الله من قناه بهاء سالم. لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان القناه توصل لاكبر عدد. محتاج مشاهدات عالية، محتاج لايكات كتير، وده بفضل ربنا سبحانه وتعالى وبفضل حضراتكم. واتمنى من الله ان الشرح يكون نال اعجابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.